السلام عليكم الدراري، مرحبا بكم في فيديو جديد. المهم هذا النهار هذا غادي نهضر لكم على لا ديفيرونس انتر TCF et DELF. Vous êtes prêts? On y va. السلام عليكم الدراري. المهم قبل ما نبدا هذا الفيديو كنطلب منكم ثلاثه ديال الحوايج ديروهم الا جات على خاطركم، وكنتمنى انكم تقبلوا يعني ما تردوليش هذا الطلب هذا. اول حاجه بغيتكم ديروا هي انكم تدخلوا للجروب ديالنا اللي غادي نخلي لكم اللين ديالو في لا ديسكريبسيون. هذا الجروب هذا كنبارطاجيو فيه بزاف ديال الحوايج، الا احتاجيتو شي حاجه يعني تقدروا تسولوا، بزاف ديال الحوايج كنبارطاجيو. المهم غادي تستافدوا 100% لكاع الناس اللي باغيين زعما يكملوا قرايتهم في فرنسا. ثاني حاجه الدراري، خصكم تمشيو لاشين ديالي وتابوناو الخوت، يعني ما غاديش تاخذ من وقتكم بزاف. هاد لاشين هادي شنو غادي ندير فيها؟ غادي ندير فيها لي فلوغ، غادي ندير فيها دي فيديو نشرح فيها بزاف ديال الحوايج اللي كتسولوا مثلا في الجروب ولا كتسولوني في البريفي. غادي ندير دي فيديو، غادي نوريكم، غادي نتبع معكم لي زيتاب ديال كامبوس فرانس ايتاب باغ ايتاب، يعني غادي نفيدكم مزيان. يعني ما تنساوش ديروا ابوني وتفعلوا زر الجرس، الله يخليكم الخوت. والحاجه الثالثه الخوت هي انكم غادي تمشيو للكونت انستغرام ديالي وتابوناو معايا، لحقاش كندير دي ستوري يعني غادي تقربكم من الحياه في فرنسا، كيفاش دايره، كيفاش يعني كيفاش دايره الحياه في فرنسا، غادي تقربكم من هاد، يعني على الاقل تاخذوا فكره. المهم الخوت نبداو في الكور ديالنا او في الموضوع ديال الفيديو ديالنا، هو لا ديفيرونس انتر لو ديلف et TCF. غادي نديرو بلان اكران. Alors la différence entre DELF et le TCF. Alors أول حاجة كلشي كيسول هذا السؤال هذا، c'est quoi la différence entre TCF و DELF. Alors بمعنى أخرى شنو هو اللي سهل، واش TCF ولا DELF؟ شحال من واحد عرفتو شحال من واحد سولني هذا السؤال هذا، راه بزاف. أي واحد كيبغي يدوز يعني كيبغي يجي لفرنسا كيسول على شنو هو اللي سهل، واش TCF ولا الدلف. الوغ يعني الجواب سهل، غادي نعطيكم الجواب اللي يعني كاين في هاد الاجوبه هادو كاملين اللي غادي نعطيكم كاينين في السيت اوفيسيال ديال كامبوس فرانس. يعني باش ما نغلط في حتى حاجه غادي نقرا لكم هاد الجواب وغادي نشرح لكم دقه بدقه. الوغ quel est le plus facile, TCF ou DELF? Alors le TCF paraît plus facile car il commence par des questions de niveau A, élémentaire, puis des questions de niveau B, et enfin des questions de niveau C, supérieur. Alors les résultats du TCF sont en fonction des réponses données aux différents niveaux A, B et C. Alors le DELF B2 ne pose que des questions de niveau B2. كاينين غير لي كيسيون ديال بي 2. هذا هو الفرق الكبير اللي كاين ما بين TCF و DELF. TCF كيكونوا فيه دي كيسيون دو نيفو A, B et enfin C. B2 كيكونوا غير دي كيسيون دو نيفو B2. عاوتاني DELF حتى هو كيكونوا غير دي كيسيون دو نيفو C. Voilà, c'est ça la grande différence. Alors يعني خلاصه TCF كيكون سهل. واحد الحاجه بغيت نقولها هنا، ما نقدرش يعني ما نقدرش نقول لكم انا شنو يعني شنو دوز. يعني الا كاين بزاف كيسولوني خويا امين شنو دوز، واش TCF ولا الدلف. انا من وجهه نظري غادي نقول لك دوز الدلف اخويا، دوز الدلف بيدو. علاش؟ غادي يبقى لك افي، غادي يعني كاين بزاف ديال الامتيازات اللي غادي ندوي عليها في هذا الفيديو ديال الدلف بيدو. غادي نقول لك دوز الدلف بيدو، ولكن اخويا الحقيقه خصك تشوف راسك واش قادر دوز الدلف بيدو وتجيبو. الا ما قادرش اخويا دوز غير TCF بلا ما تخسر الفلوس من الاخر، دوز غير TCF بلا ما تعلق فين تفلق كما كنقولوا. الوغ دابا غادي ندوزو TCF. هنايا كاينه واحد لا ديفيرونس اخرى، هي TCF كيبقى لك 2 زون والدلف كيبقى لك افي حياتك كامله. يعني مثلا الا بغيت دوز
يعني مثلا الا بغيت تدفع هذا العام وما جبتش العام الجاي، ما جبتش العام الثالث، يعني ديما تقدر تبقى تدفع بهذا الدالف يعني، وتحتاجو في افي. يعني كاين بعض المرات يعني كتحتاجو في لومبلوا، يعني يقدروا يطلبوا لك في لومبلوا فوالا. الوغ لو تي سي اف داب، بزاف ديال الناس كيسولوا على شنو هو التي سي اف داب. الوغ هاد التي سي اف هذا il est obligatoire pour les étudiants souhaitant s'inscrire en première année de licence dans une université française ou dans une école d'architecture. Alors, في المغرب, il est accepté par Campus France Maroc pour la procédure de la L1 au master. Alors maintenant, nous avons le TCF papier et TCF SO. Alors, TCF papier ou le TCF sur ordi ont la même valeur. Ce sont les mêmes tests. Pour l'un, il faut répondre sur un formulaire papier, et pour l'autre, c'est directement sur l'ordi. La différence est sur la date de délivrance des résultats. Le TCF papier, c'est 4 semaines, et le TCF SO, c'est 8 jours. Voilà. Maintenant, le DELF DALF. Voilà. Le DELF DALF tout public s'adresse enfin aux adultes ou jeunes adultes à partir de 16 ans qui souhaitent valider leurs compétences en langue française. Dans un but plus large et plus général, les diplômes du DALF sont valables à vie et sont reconnus dans le monde entier. Alors l'obtention de ces diplômes est donc clé indispensable pour toute recherche d'emploi et toute mobilité étudiante en milieu francophone. فوالا هادو هما الامتيازات ديال الدالف والضالف. راه يعني تقدر تحتاجهم في حياتك كامله، تقدر تحتاجهم في لومبلوا، يقدروا يطلبوهم لك في لومبلوا، يقدروا يطلبوهم لك. يعني الدالف والضالف من الاحسن بنادم يكون عنده. الا شت راسك اخويا عندك شويه نيفو مزيان، ما دوزش التساف، دوز الدالف والضالف. شت راسك النيفو ديالك غير على قد الحال، دوز التساف. هادي خلاصه الخوت. المهم كنتمنى انني نكون يعني اي حاجه يعني هضرت عليها كنتمنى انني نكون هضرت على كل شيء. الا نسيت شي حاجه قولوها لي في لي كومونتير، الا ما فهمتوش شي حاجه قولوها لي في لي كومونتير غادي نجاوب عليها. كنتمنى انه يكون عجبكم الفيديو يعني وفهمتوا كل شيء وما بقاش عندكم يعني ما بقاش عندكم التخشخيش. كنتمنى لكم حظ موفق. ماشي في هذا الشيء، ماشي في التي سي اف ولا الدالف، لحقاش عارف بلي انكم غادي تجيبوا التي سي اف. التي ساهل غادي تجيبوا ان شاء الله. كنتمنى انه يكون عندكم حظ موفق باش تقبلوا في لي زونيفرسيتي وباش تقبلوا في الفيزا. فكروا في هذا الشيء، فكروا في لي زونيفرسيتي والفيزا. التي اف والدالف، التي اف ماشي الدالف، التي اف غادي تجيبوا ان شاء الله، انا متاكد. غير ديروا شويه ديال المجهودات ودخلوا الجروب ديالنا، راه كاين تما اللين باش تبريباريو شويه، وغادي نزيد يعني بوبليي دوطخ ليان. واللي بغى يدخل الواتساب، الجروب ديال الواتساب مرحبا به، صيفط لي سون نيميرو دو تليفون في الفيسبوك ولا فين ما كان. ما تنساوش تابوناو في الانستغرام ديالي، لحقاش كندير دي ستوري كما قلت لكم اللي مفيدين واللي غادي يعجبوكم ان شاء الله. ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. تشاو.